تشوف هاي الازدحامات، شوف هاي الطسات، لا شوارع بيها خير، لا دولة بيها خير، يعني هاي بس بوق عندهم. والله مصيبة دولتنا. تعال شوف هاي دول العالم، هاي لبنان، لبنان تعال شوف هاي لبنان كاتلهم الفقر وأزمة اقتصادية عندهم، وتعال شوف شوارعهم شلون نظيفة، شلون مبلطة، الا شوارعنا. شوف على طار لبنان خل احكي لك هاي السالفة. رحنا سفرة انا وياي صاحبي لبنان 5 ايام، اي 5 ايام الله لا تكذبني. رحنا هيك نتونس، قلنا نفتار والهاي نشوف هاي الدول يعني، ونمشي يعني 5 ايام على الونسة مالتنا. يا بس شنو ما توقعنا هيجي، اللبنانيات طلعن يموتن على العراقي، يقولن يعني انتو دمكم حار هيجي تشلبن بينا تشلب. لك انطوب ويانا بنات اثنين، نطلع بنات اثنين، يعني ال5 ايام تونسنا ونسة يمكن بالجنة ما نتونس هيجي. يجون هن يشلبن بينا بس يشوفون عراقي، يجون انت عراقي دمك حار، تعرف احنا ولد الملحة على قولتهم، يعني نفور على السريع. وتعرفت عليهن وهسه عندي ارقامهن، كل يوم اتواصل وياهن ومكالمات ودردشة وياهن للصبح. هاي وحدة لبنانية ايش قالت لي؟ قالت لي والله بس تجي لبنان الا سجل بيت باسمك وسيارة جواك تصير. تدري هاي السيارة لبنانية اشترت لي اياها؟ قالت لي هاي تروح قدامك بالعراق تلقاها، اعطيني عنوانك اعطيني المكان مضبوط، السيارة توصل لك للبيت. يعني ما توقعنا هيجي يحبون العراقي. اي والله صدق من الملحة بعد. اقول لك سؤال، انت جواز السفر شلون طلعته؟ والله جواز سفر ما مطلعان. جواز سفر؟ ها؟ يعني شلون رحت؟ مو شوف باوع، مو احنا رحنا عن طريق واحد، يعني رحنا ما اخذنا جوازات. يا عمي لا تقول لي يا صديقي، انت تسأل صاحبك حسن نصر الله همين ما طبع له جواز. ماكو هيجي. اي داعتي. يلا هسه مش السير، مش السير، خلينا نروح. يلا ماكو مشكلة، يلا نمشيك اياها، يلا يلا. أنا هذا بالمرور يشمر علي لك، بس والله السخطية يقول خطية وإنه برا عائلة شي. تعرفين أني ماخذ الحزام الأسود بالمصارعة، أني 4 سنوات الأول على العراق أني بالملاكمة بالكوشنجاي، بس أنا أقول خطية هذا ورا عائلة ورا هاي، وأنا ما أدور مشاكل، وأنا هاي التاكسي ترى طقطق بيها، ما أريد من وراها تجيني مشاكل. يعني والله أني الله ممكنني، عندي بيوت آجارات، عندي عمارتين، لا بس هاي العصرية يقول وين اروح الطوش، وين اروح اقعد بالقهاوي ويا هاي الناس الساخطة والهاي، لا هاي يقول اطقطق بيها، هاي نطلع لنا فلوس مال جقاير مال الهاي الونسة مالتنا. والله أنا مو بحاجة للفلوس، بس أنا شنو وين دماغي شوي تجاري، أحب أستغل الوضع، أستغل يعني كل دقيقة تمر بحياتي. والله يعني بس هذا ابو المرور قثني، والله لو مو انت وياي كان نزلت نعنعته نعنع وانا اللي يطلع وراه. والله بس سخطيته قلت خطيه ولا هاي نوفا من يجوز وراه عائله، هذا يرجع لاهله مقتول. والله وانت هم يعني انت لو مو وياي والله كان نزلت له سحلته بالقاع سحل. والله يلا ها هي عوفه عوفه ما تسوى. لا والله ما عوفه اني القاله مرة ثانية، بس ما اجيب التاكسي مالتي، اجيب اللكزيز اخليه يقوم يتوسل يبوس ايدين انا اعلمه. بس هاي قادرين عليه التاكسيات على هاي يشمرون، انا اعلمه وين يروح من ايدي. يمكن هسه راح اذبح السيارة هاي التاكسي، راح اصعد باللكزيز واروح له. يمك نازل عيني نازل. اذا تحتاجين شيء ترى انا بخدمتك، انا اخوك. لا شكرا شكرا اشكرك. يعني صاحب وقفات اني، اذا هاي سجل. لا رحم الله والديك ما يحتاج. ما يحتاج. براحتك لا عيني. رحم الله والدك، ما خدمتك. يحتاج. احنا بيتنا من هناك بذيك الصفحة على يدك اليمنى، تاخذين النوب يسرى. لا ما يحتاج. إيه. عيني ما يحتاج، رحم الله والديك، اشكرك. يلا براحتك عيني براحتك.